شوفوا النار دي من المسلمين، أعوذ بالله ما يخشها إلا شقي، أعوذ بالله زول شقي بس. يا أخي الحسنات دي بلسانك، بعدين أكلمك. يا أخي قال لك من قال، لا قال لك ضارب، لا قال لك سافر، من قال، من قال دي لا بقدموا لها طلب ولا بجيبوا لها في صف، صح؟ ولا بقول لك جيب دمغه ولا داير على التالي. رايك شنو؟ من قال. بالله مش ناس عارفين الكلام ده بعد ما يقدروا. عارفين ليه؟ الذكر ليس في اللسان، الذكر في القلب. قال تعالى ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا. الذكر في القلب. ولذلك الزول يكون عارف الذكر إنه بيعمل شنو وبيلقى به شنو وكيف يتقرب به إلى الله وما يقدر يقوله. أنا بقول للناس اللي بيركبوا مواصلات أو ماشيين مشوار سايق عربيته، أقول له يا أخي أنت يا زول بتتلفت مالك؟ ما في حاجة جديدة، بتتلفت في شنو؟ أذكر ربك. أنت راكب من هنا ماشي خرطوم في بص سياحي، كان ناس البص السياحي الله هداهم وخلوك من الغنى والأفلام الخليعة. أنت يا زول تغمد عينك دي كده وتذكر الله لحد ما تصل الخرطوم. اللي بيحميك شنو؟ مالك؟ فتران، فتران، تعبان. لكن ده ما بيطراه يا اخواننا، اسمه ذكر ضد النسيان. الذكر ضده شنو؟ يقول لك اتذكرني وشنو؟ ونساني. الذكر معناها كمال حضور المذكور، ولا يكون ذلك إلا في القلب. لذلك قال ابن القيم رحمه الله القلوب قدور والألسنة مغارف. والألسنة شنو؟ مغارف. القلب الجواو بيشيل شنو؟ اللسان بيطلع من الجوا. الجقلة مليان مويه، لو أنا كبيت منه بكون شنو؟ مويه، بكون بنزين. حاجة ما فيها بنزين بتكون بنزين كيف؟ البرميل كانت ملا بنزين بيدفق شنو؟ عسل، حيدفق بنزين. القلب كانت ملا بيدفق في اللسان. إذا قلبك اتملأ بمعرفة الله وحبه وتعظيمه وإجلاله فإن ذلك سينضح على لسانك ذكرا وإجلالا له. وكانت ملأ بالكورة حتقول شنو؟ هلالنا فوق مريخنا فوق، ولا ما ياها؟ صح ولا ما صح؟ وسوداننا فوق، ولا ما ياها؟ أه؟ ياها ما ياها؟ طيب، فبالتالي أصلا الذكر في القلب. وسلفنا قالوا أي حاجة في البني آدم عندها ذكر. ذكر العينين البكاء، وذكر الأذنين الإصغاء. انتوا حسا ذاكرين لله بالمناسبة الآن، انتوا ذاكرين، ذاكرين ليه؟ تستمعون إلى ذكر. وذكر الأذنين الإصغاء، وذكر اللسان الثناء، صح؟ وذكر اليدين العطاء. اليدين برضو بتذكر بشنو؟ بالإنفاق. وذكر اليدين العطاء، وذكر القلب خوف وحب ورجاء، وذكر الروح تسليم ورضا. أي حاجة في البني آدم بتذكر. فبالتالي شوفوا الذكر ده والله حقه نعصر عليه. أول حاجة يا أخي ما فوقه مشاكل، لا بتضارب زول لا بتساكن، راقد في السرير انت كده. لكن حكمة الله بالله يومك التقرر تذكر الله تخط راسك كده تنوم طوالي، صح صح. الزول يقول أنا أذكر الله لحد ما أنوم، بالله يقعد يقول سبحان الله مرتين بس تلقناه. الشيطان ما دار تذكر. فالذكر بسيط، كلمات بسيطة وأجرها عظيم. من ذلك قوله صلى الله عليه وسلم، والحديث في صحيح مسلم، من قال، من شنو؟ يا إخوان أعصروا معي قال دي، قال دي معناها ما في طلب وما في عتالي وما في مشاكل. الشدة الجهاد، طيب تعملوا شنو؟ ما قال لهم ألا أدلكم على ما هو خير لكم من لا من ملاقاة العدو فتضربوا رقابهم ويضربوا رقابكم. قال لي ما هو يا رسول الله؟ شنو؟ ذكر الله تعالى. الذكر ده عظيم. من قال سبحان الله العظيم وبحمده مرة غرست له في الجنة نخلة ساقها ذهب. ها؟ سبحان الله العظيم وبحمده.